سلام البنات، واش راكم؟ ça va لاباس؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. مرحبا بكم في القناة. اليوم جبت لكم وصفه الباشا العنابيه بلمستي الخاصة او شطيطحة راس. ارواحوا تشوفوا المقادير خطوة بخطوة. لهنا في عمارة حطيت بصل وثوم وراح نفوحها فلفل كحل، راس الحانوت، معكر حار وشوية ملح وطماطم خضراء كنت رحيتها في l'hachoir. لهنا نخلي العمارة تاعي تتقلى ونروح نسخن الماء يغلي، وبعد ما تتقلى هنا شوفوا بعد ما تقلت لي راح نمرقها شوية. ولهنا بعد ما غلت لي 10 دقائق راح نحط الراس تاعي اللي كنت طيبته في الماء والملح ومعاه الحمص، وراح نحطه يزيد يتغلى شوية ويتبكبك وتجيني بنين عسل. دوكا تشوفوا الوصفة. لهنا البنات كنت كملت طابت، شو كيما اختارت لبات وجات كيما العسل. راح نحطها في الصحن التقديم وتشوفوا الصحن كيف ما جا. لهنا البنات شوفوا معايا كيف ما جات بنينه عسل. نودكم ولا نشهيكم صحتكم، بارطاجيو.